اليومين دول بدأت تظهر أعراض على الأطفال وتكون شديدة كمان، اللي هي الكروب أو الخناق أو الالتهاب الحنجري بالمعنى بتاعنا. إيه هو الالتهاب الحنجري وهو سببه وإيه هو العلاج بتاعه؟ إن شاء الله في الفيديو ده هنتكلم عن الكروب أو الالتهاب الحنجري. الالتهاب الحنجري عبارة عن عدوى فيروسية بتيجي عن طريق فيروس اسمه البار انفلونزا، ودي بيحصل عندي تضخم في اللارينكس، فبيحصل عندي دي في المجرى اللي بيدخل الهواء عن طريق اللارينكس هنا، وزي الصوت ده اسمعوه ونكمل بقية الكلام. زي ما حضراتكم شايفين ذبحة أو كحة عاملة زي النباح، ودي بتكون شديدة بتسبب خناق عندي نتيجة للالتهاب الفيروسي اللي حصل ده، فعلاجها بيكون بسيط وسهل إن شاء الله. أما العلاج بتاعها بيكون عبارة عن جلسات استنشاق مية دافية. أجيب الجهاز البخار بتاعي، اعمل فيه جلسه، احط فيه شويه ميه دافيين واخلي الطفل بتاعي يستنشقه، اعمل لي جلستين او 3 مفيش مشكله لحد الصوت ده ما يبدا يخف. طب استخدمت الحاجات دي يا دكتور وبرده مفيش نتيجه والصوت ما خفش، في الحاله دي اروح المستشفى، لازم نعمل جلسات ادرينالين، دي هتظبط لي الصوت عندي. ممكن نعمل معاه جلسات بالمكورت لو الوضع برضو ما بيخف شويه وفي كحه شديده، وان شاء الله هتبقوا بخير. طب ايه هو الممنوع اللي انا ما اعملوش؟ اوعى تعمل جلسات فركولين في الحاله دي. الفركولين حاجه برونكوديليتور، حاجه موسع للشعب الهوائيه، هاخده هحتاج هواء كتير، انا عندي المجرى هنا ضيق مفيش هواء داخل، فبالتالي ممكن ازود الخناق على الطفل وتسبب له مشاكل كبيره لو ما تلحقش. دمتم بصحه وخير، حافظوا على اولادكم، حافظوا على نفسكم، وان شاء الله تكونوا بخير. ما تنسوش اللايك والشير والاكسبلور يا شباب، الاكسبلور ثم الاكسبلور. دمتم بصحه وخير.